من الصبح لهلأ عم شوف فيديوهات لهدول البنتين. أنا كنت مفكرهم بنت وحدة بصراحة. القصة وما فيها طلعت إنه هي البنت اللي هون كانت ممرضة نسائية، وفجأة سبحان الله صار عندها مركز للليزر. بيقولوا من زمان على أيام النظام كانت تصور نسوان وتستفزهم وتبعتهم لضباط من النظام السابق وتستفزهم مشان تاخذ منهم مصاري، والله أعلم. وهي التاني اللي هون، هي أبوها ضابط ومحجوز على أمواله، وهي عم تطالب بأموال أبوها بطريقة غير مباشرة، وغير هيك أمها من بيت الأسد. فمن الطبيعي يكون في تدقيق وراها أو بحث أو حتى شكوك، والله أعلم. وتنقيبا على هدول الفيديوهين اللي انعرضوا بآخر 24 ساعة، أمينة ممكن تربح معنا أكتر في المسابقة. بصراحة كان أدائها مؤثر أكتر، وصلت مشاعرنا وعندها تحكم بحواسها، وفي عندها إمكانيات مثالية. عرفت؟ هي القصة المتداولة حاليا، وهي اللي بتدعي إنها عايشة في الإمارات. للأسف متعلمة كل شيء من الإمارات إلا لغة الحوار، لأنه مو هيك بينطلب من سيادة الرئيس. هيك طلب هو مو فيك، ولا الإماراتيين بيخاطبوا دولتهم بهي اللهجة.